الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد فنواصل درسنا في هذا الكتاب مفعول به الأول من المنصوبات لأنه مفعول به أصله عامل يذكرال بلنال على خلاف الأصل محذوف وإما مقدر هنا يمثال إما وجوبا وإما جوازا يوجب عند سبات بوتابلو عند سالفنا الهلتنا مذكرت بلنال وأشار إلى الموضع الثاني بقوله هلتنيا يمفعل به عامل متال قدتا مهون باتشون بوتا هلتنياون عند بمالة كسيلال ومنها أي من المواضع التي أدمر عاملها وجوبا المنادى بجميع أنواعه منادى انجدي بزو عند مسناتشو يعمطلونال بجميع أنواعه كمن نو يالون عامل وجوبا كتتآلبت مفعول بهنا والو منادى سيعرف لن وهو المطلوب إقباله بحرف ناب مناب أدعو منادى مالت هو السنوال المطلوب مفلق هنا إقباله مالت ممتاتو مفلق نجر فهم بواسطة من دنم هنا بحرف نائب مناب أدعو بحرف ميوت أو نجر سلالون سلزه هيد لمالت مترس ይላሉ አሁን ምን ይያለ ነው ሙናዳ ማለት ያለው ናም ይባል ይያሉ መምጣቱ የተፈለገ መሄዱ ሰውየውን ለመሄድ ፈልገህ ብትጠራ ለመሄድ ፈልገህ ብትጠራው ያው ነው ምክንያቱም የምትለውን የግድ ሄድ ይሆን የሚባለው ና ይሆን የሚባለው ለማዳመጥ ካንተ ምን ያረጋል ኢቅባል ያረጋል ስለዚህ መሄዱም የሚፈለገው ራሱ እዚህ ውስጥ ምን ይሆናል ይያልና አጀባ ይካተታል ይገባል لفظا او تقديرا يا حرف كادعو ሲተካ لفظا ሊሆን ይችላል ማለት حرف النداء አለ መጥቶ ማለት ነው او تقديرا ወይ ደግሞ የለም ግን ምን እንላለን አጀባ ብዙ ጊዜ ቁርአን ላይ በተለይ ሙዳፍ ከሆነ حرف النداء እየተጣለ ይመጣል ربنا ربي ربنا ربي قرآن لا يبزاهنيو مندنا منادى حذف منه حرف النداء سلزهاون يتشي حرف النداء وادعو ستتكا لفظا لتمطات تشلالي لفظا كللتم دغمو تقديرا تتكالچ አሉ لكن انما يظهر عليكم السلام نصبه اذا كان مضافا او شبيها به منادى እንግዲህ ወደ አምስት አይነት ነው ብለናል نصبو قلص የሚሆነው ሙናዳው ሙዳፍ ሲሆን ወይ ሸቢህ ቢልሙዳፍ ሲሆን ነስቡ ግልጽ ይሆናል ሌሎቹ መብንዮች ስለሆኑ ማለታቸው ነው مثال نحو يا عبد الله مثال للمضاف ويا طالعا جبلا يدغم مثال للمشبه بالمضاف قدي هون يا عبد الله يا عبد الله منصوب ነው نصب واضح ነው معرب ስለሆነ يا طالعا جبلا وأشار إلى بيان كونه مفعولا به منادى اندت هنا مفعول به هنا املون بكل لما ابرارات انده بمالت تقس صاحب المتممه الى الشارح فإن أصله يا عبد الله يالو أدعو عبد الله فحذف الفعل وأنيب يا عنه እንግዲህ አድዑ ሚለው ተጣለና ያ አድዑ ቦታ ተተካ እንዲተካ ተደረገ አይ وعوض حرف النداء عنه እንግዲህ አድዑ ያለው ወደቀ ያ ያለችው ተቀየረችው ፊዕሉን ተክታው መጣች ለምን እንዲህ ተደረገ ለሚለው ለተخفيف እንግዲህ ፊዕል ሰቂል ነው ብለናል ሰቂል የሆነበትን ምክንያት አልፈዋል ደገና ሐርፉን ብናይ ያ እና አድዑ አንድ አይደለም አድዑ በዛ ይላል ያ የሚለው ደግሞ ምን ይላል ስለዚህ ለማቅለል ሲባል ይሄን አረጉ ሌላ ሁለተኛ ኢላ ወለيدل على الانشاء
ይሄ ጁምላው من أول الوهلة بإنشاء لا اندمارا فإن الفعل وإن أريد به هنا الإنشاء أدعو عبد الله سنل إنشاء ويتفلقبت بن الإمكان لكنه يوهم الإخبار بناء على أصله أصل الإخبار سلوهنا بزالي مسرة أدعو يالو انقدي إنشاء ليون يشلال إخبار ليون يشلال الزبوت على إمكان معنا إنشاء وبنل أصل بمايت لإخبار محتمل سلمي هون كما جمّلوا جملة إنشائيين ولا مالت أدعو انت لو عندنا لتخفيف عندنا لإفادة الإنشاء يا عبد الله يتبالو لزانه وإنما وجب الحذف أدعو مامتات يلتشالوا متالو قد هنا لامتناع الجمع بين العوض والمعوض عنه أو منه እንግዲህ አድዑ ያ ዘይዱ ሊባል አይችልም ለምን ይሄ የአድዑ ምንድነው ያልን ነው በዒወድና ሙዓወድ عنه ስለማይሰበሰብ طيب وقد أفهمت عبارته كغيره عبارة صاحب المتممة አገላለጹ ጠቀመችን አሉ እንደሌላ ሰው አገላለጽ كعبارة غيره مالتنا أن يا عبد الله جملة يا عبد الله يا لو جملة عندهنا عبارة أبررت لنا وأن المنادى ليس أحد جزئيها فضل سلونا يا شباب يا بتشوان يا من دنا تيالنا يا شباب جملة نات أدعون اسكفاعل تكتا ስለዚህ ሌሎችም ይሄን ብለዋል የሷሂብ المتممة ማባባል ይሄንን ጠቅመናል አሉ استطرادا እንግዲህ ሙናዳዎችንም ሊያስተዋውቁን ነው والمنادى 5 انواع ومنه المنادى بجميع انواعه ብለዋል አምስት አይነቶች ናቸው ሙናዳዎች አሉ المفرد العلم የመጀመሪያው ይሄ المفرد العلم ይባላል وهو ما كان تعريفه سابقا على النداء يتعرفوا بمندنا አይደለም ይያልና شباب بنداء ሳይሆን قبل النداء ምንድነው معرفة منادى مفرد العلم ሲጠራስ እንደዛው እንዳለ ነው منادى የሚሆነው ወይስ يقصد تنكيره يبحثون عنه ያመጡልና ስለዚህ منادى مفرد العلم ማለት تعريف نداء يقدمنا والو بفيت قبل أن يكون منادى معرفا والنكرة المقصودة إن بالذات يميل زيادة له لو نسخة له مقصود منادى دمو نكرة نبر جن قصدت بالذات نداء لا تعينت وهي ما عرض تعريفها في النداء منادى نكرة مقصودة مالت بنداء سنترات معرفانتن ያገኘች ናት አሉ معارض ማለት ما قرب وظهر تعريفها في النداء بأن قصد بها معين عند سو يتقرا عند سو يصدباتن يመስል يا رجل ስትል يا غلام እንግዲህ غلام منادى مضاف አይደለም በሚባለው ስለዚህ ይሄ تعريፉ በምንድነው ይያልን عرض له التعريف وقت النداء طيب ስለዚህ በቀስድ ነው በአል مقدرة ነው معارف لا ያሳልፈናል እሱ ነው والنكرة غير المقصودة بالذات ሶስተኛ እሱ ነው አሉ وإنما المقصود واحد من أفرادها عند يتعين ሰው አልተፈለገባትም የተፈለገው ግን فرد من أفرادها أو واحد من أفراد النكرة ይሄ ስንተኛ ሆነ ሰውየው ለምሳሌ ከቀውል العالم ያመጣሉ مثال يا رجلا خذ بيدي አለ يا رجلا اعمى ለምሳሌ ፈለገው እኔንም አልፈለገ አንተንም አልፈለገ من افراد الرجال የሆነ ሰው እጁን ይዞ እንዲስበው ነው የፈለገው እንዲገትተው ስለማይታየው ያኛው ግን ያ رجل ሙራዳ ነኪራ መቅሱዳ ምንለው ደግሞ የተወሰነ ሰው ተቆርጦ ነው ና የሚባለው ስለዚህ ይሄኛው فرد من افرادها አንድ ነው የተፈለገው بغير تعيين الذات ያኛው معين الذات ነው والمضاف الى غيره አራተኛ المضاف الى غيره والشبيه بالمضاف مشبه من النسخه ينورال عندنا شبيه بالمضاف مشبه بالمضاف
وقد أشار إلى بيان حكمها بقوله نزهنا أمستن هلو حكماتشو من اندهنا سيابرار منالو فأما المفرد العالم والنكرة المقصودة فيبنيان على ما يرفعان به في حالة الإعراب وابن المعرف المنادى المفرد على الذي في رفعه قد عهد صاحب الخلاصة مهن النوميلون سلزم مفرد العالم كهنا والنكرة المقصودة يهم من النبلنا لشبه معرفة أنا ميبالو سلزم الزابية ليساتهم ملوت وابن المعرف المنادى المفرد على الذي في رفعه قد عهد ولتنم يكاتتال منادى لي مفرده معرفة كهنا سواء كان مفرد العلم أو منادى نكرة مقصودة بمندنا مبنو تالو فيبنيان على ما يرفعان به في حالة الإعراب معرب بهون نورو بمرفعبت نجر يبنى نداء ملاي هو أولى من قول الأصل فيبنيان على الضم كملوا بلاج يهنيو الشالا البلاج نوالو مكنياتهم فيبنيان على الضم ميوط أصلال يهجن فيبنيان على ما يرفعان به ملو كلهم سلام يكاتت لفظا أو تقديرا سبنو جن بضم هنا بضم سبنو بليلا منجر ملفظ به اللي هو نشلال ويم دقمو من اللي هو نشلال نعم تقديري اللي هو نشلال يا زيد يا رجل لفظا نلال يا موسى من يبالا تقدير يا فتى نادى نكرة مقصودة كارجنو تقدير كذلك حرف مالف واو من يقدرال بلنال ودفيت متى هنا لمثل إن كان مفردين نحو يا زيد ويا رجل لمعين رجل ملون ويا موسى انجدي تقدير اللال أو جمع تكسير كهنم لمذكر أو مؤنث نحو يا زيود ويا رجال ويا هنود ويا أسارة لمقدر دقمو أسارة أسارة كل متشالل بلنا أو جمع مؤنث سالما جمع مؤنث سالما كونم على ما يرفع به لو كان معربا يبنى نحو يا مسلمات يا مسلمات كنايتم مرفوع بهن من دنا من رجوا معرب بهن يا شباب جاءت مسلمات سلمن أو مركبا تركيبا مزجيا نحو يا معدي كريب أي نقدي معدي كريب من دنا بلنا المعربات لا يا شباب في باب العالم أسلفنا فمن دنا من رفعه بلنا ما لا ينصرفنا من دنا ها بويه قال لك طيب ويا سيب ويه هو النبل هي النبل يا شباب ها يا سيب ويه ها فمندنا من رفعه سيب ويه يا شباب مركب تركيب مزجي سيهون باب المعربات لا يسلفوا لنا بويه قال لك ما لا ينصرف هنا بلنا بويه قال لك في الأحوال الثلاثة من دنا بلنا ها مبني على الكسر مبني على الكسر سلز جاء سيبويه رأيت سيبويه مررت بسيبويه نومن أهون الزهلاي تركيبا مزجي مركب بهن يو ابنى على ما يرفع به لو كان معربا يالنا مفرد على يكات توال مفرد مالت الزبوط علي ليلا معنى سلال سلزة هونه باب النداء لا يا شباب هو يبالم هنا يبالم جن بناء النداء مقدر نوم هونه واضح يا شباب يا سيبويه مبني بضمة مقدرة على الآخر منع من دون اشتغال المحل بحركة بناء الأصل مبني على ما يرفع به من نارج ومن دنه ويالكنه تقديرا من نارج ويظهر فائدته في تابعه فتابع لينه من ناوك وأن سيبويه بنوصفه يا سيبويه العالم واضح يا شباب سيبويه لا يهولا يقدرنا ضم سلوهنا بزا اتباع كارقنا يا سيبويه العالم
محل منادى مفعول به نو يالنسلون منصب نو كالن دقمو ياسيبويه العالمة يتلاينو ظاهر ميهون اللي نحركه ويالنا ناشبه السلا يسايه نتابعه له طيب ونوي انضمام ما بنوا قبل النداء وليجرى مجرى ذي بناء جدد إلى صاحب الخلاصة قبل النداء عند اسم مبني كهنة منادى ستارقو مبني على الضم مهونون قدر مالته هون يالنون عارق مالتنا مبنيون بضمة مقدرة نلالن علو أو إسناديا سمي به نحو اللي لو نسخة ميامته يا طاب الزمان قد طاب الزمان فعلنا فعل نبر يا جبا لأن سو متر يتدرج يا طاب الزمان طيب يا ينملو يا شاب قرناها يا تأبط شرا أهون مياون فلذ مبني يميهونه من دينه يالنا يا شباب بضمة مقدرة على الآخر فائدة قلت ميهون اللي إعرابه تابعوا لينه يا تأبط شرا المقدام يا تأبط شرا قدم من دال نوسيبه إلى المقدام يال እንደዚህ እናረጋለን አሉ ስለዚህ مفرد አሁን ያልናቸው ከሆኑ ያው የሚረፈዑት በضማ ظاهرة የሆኑት በضማ ظاهرة ይበናሉ እንደገና ደግሞ ضማ ظاهرة ማምጣት የማይቻል ከሆነ بضمتين ምንድን ይበናሉ ያልን ነው مقدرة ይበናሉ ويبنيان على الالف في التثنية أي في المثنى نيابة عن الضمة قد جاء الزيدان اسم البالف سلم الرفع منادى سيهون من مدرقه بالفنه نحو يا زيدان ويا رجلان مرادا بهما معين رجلان وعلى الواو في الجمع المذكر السالم نيابة عن الضمة أيضا أي كما قلنا في المثنى نحو يا زيدون مرادا به معين أيضا مرادا به معين أيضا طيب وإنما بني المفرد المعرفة ودع الله يقبل لنا منادى مفرد معرفة سيهون قديم مفرد العالم بهون نكرا مقصودان بهون يتبنى بات مكناية والو مع أن أصله الإعراب أصل إعراب مهونقار لمشابهته لكاف أدعوك ينيا نسخة ملو لمشابهته الكاف في أدعوك إنجلي يا شباب يا زيد يا رجل أدعوك لا يالتشون ضمير المخاطب يمثلال أدعوك لا يالتشو كاف يا شباب سمنات حرف هذا اللج جن حرف اللي تمثلنا كاف الحرف تمثلنا تبنى يسا ويلي بالوضع ما عنده سلزي يدقمو يمثل نمثلو تبنى للودنا لمشابهته لكاف أدعوك في الإفراد والتعريف يا زيد مفردنا يالنا يا رجل مفردنا معرفة منه وتضمن معنى الخطاب يا زيد قدي من اللي يالنا يا شباب إن شاء الله خطابنا يالنا بس وسط نجر مثلات مفرد بمهن معرفة بمهن عندنا بتضمن ماذا الخطاب وهذه الكاف اتدق أدعوك لا يالتشو كاف ككاف ذلك لفظا ومعنى بلفظا بمعنى ذلك لا يندالتشو كافنات ስለዚህ ذلك لا ያለችው ካፍ ምንድናት ብለናል አሽባ اسماء الاشاره الفلنا بباب المعاد نعم حرفنا سمنات حرفنات ادعوك لا ያለችው ደግሞ ምንድናት ይያልን ነው ስምናት ያቺ ካፊቱ ذلك لا ያለችውን ካፍ ስለመሰለች ተበናች ይሄ ደግሞ ያ ዘይዱ ያ ረጁሉ ያለው ذلك لا ያለችውን ካፍ የመሰለች ካፍ መስሎ ምን ተደረገ ይያልን ነው ተበና طيب እንግዲህ الإعلال النحوية ከተዋጠልህ ይዋጥልሃል ካልተዋጠ ደግሞ መሻለኪያ የለም ያስቀመጡት ይሄንን ነው ሻል ሚል አስተያየት ካለ ታመጣለህ ከሌለ ሰጥለት ነው ሌላ የለም طيب ስለዚህ ለዚህ ነው አለ የተበናበት ምክንያት وبني على الحركة ليعلم أن له أصلا في الإعراب بحركة لا يهونه أصل والأصل في المبنية أن يسكن على النبر لمن بحركة هنا
አስሉ ሙዕረብ ነበረ ለማለት ወይ ደግሞ ኢዕራብ ላይ አስላለው ጣሪእ ነገር አስበንቶት ነው እንጂ ኢዕራብ ላይ አስላለው ብሎ ለማሳወቅ ለሱ ነው። وكان ضمة ضمة ለምን ሆነች ሐረካይቱ ለሚለው ደግሞ ለضማ የሆነችበት ምክንያት ኢثارا له እሱን ለመምረጥ ነው አሉ። ይሄንን ሙናዳ ሙፍረድ العالمና ነኪራ መቅሱዳ بأقوى الحركات إذا كان معربا في الأصل. طيب يتعرب يا شباب بصوص حركات يتعربال زيدنا رجل في حالة الرفع بمن يتعربال بضمة في حالة النصب بفتحة في حالة الجر بكسرة. طيب أقوى الحركات كصوصته معنه من الضمة والكسرة والفتحة ضمانات إن كأصل كإعراب إنكوان بتوطع كوطع دقمو بتأم التراك تبلو من مرة تولت ستتعرب كم يقبو حركات برتا يالتشون حركة ستبنا بلو أقوى الحركات أنت ضمان يسطوت إثارا له بأقوى الحركات إذا كان معربا. وإذا اضطر إلى تنوينه ليلا حكم دقمو ليستمرون. نقول منادى مفرد العلم شعر لا يمتو لمنون شاعر كتشجر جاز أن ينون مضموما أو منصوبا. دي كشف أسالفنا منصوب هنا للنون يشلال مضموم ليهن يشلال. إيه عبارة من مالتنا يا شباب مضموم هنا كتنون مبني نويالون منصوب هنا كتنون دقمو من دنو يالنا معربنا. طيب مثال أسالفنا الإنجليز الزاملة سلام الله يا مطر عليها وليس عليك يا مطر السلام. سلام الله بلو من آله يا مطر عليها نونه مضموما. قدي يا مطر بالوزن سلم ما يقومنا بيتو بزو أبياتو تشالو كأن المالكين نكاح سلمى غداة نكاحها مطر النيام فلو لم ينكحها إلا كفيئا لكان كفيئها الملك الهمام فلا غفر الإله لمنكحيها ذنوبهم وإن صلوا وصاموا فطلقها فلست لها بكفء وإلا يعلو مفرقك الحسام. سلام الله يا مطر عليها وليس عليك يا مطر السلام. قد سلم عليها ولم يسلم على بعلها. سلذ شاهدوا سلام الله يا مطر بلو نونوا لضرورة يا مطر بالسلام معه يعني منصوبا معربنا ويالنا تشبيها له بالمنادى المضاف أو بالمشبه بالمضاف تمثلونه يتنصبوا إلى ضربت صدرها إلي وقالت شاهد يا عديا لقد وقتك الأواقي. يا عدي ينبرون من علته يا عديا سلز لضرورة منون كاسفلقة بهولتم تسمتوا الكعربوشي مضموم أرقم ينونال منصوب أرقم ينونال. ليلا حكم دقمهنم قدمم أو ينصب ما اضطرارا نونا مما له استحقاق ضم بينا إلى صاحب الخلاصة ودزاون ودالو حكم ستاكسو. وإذا وصف بابن مضاف لعلم يدقم منادى مفرد العلم ابن بملو كلمة كتوصفال مضاف يا ابن يتتقى هنا لعلم لعلم انقدي لببالوس منادى علمنا ابن بملو توصف ابن دقمو يتتقى ودا من دنو يالنا ودا علمنا ابن ملو بين العالمين متى شرطه هنا بين العالمين زلا هجو يا ربنا حق يا شباب እዚህ መጀመሪያው ስም ላይ ابن وصف ለሆነው ስም ምን ይቻላል ሊሉ ነው። ሁለት አይነት ኢዕራብ ይቻላል። طيب نحو يا زيد بن سعيد جاز لك ضمه وفتحه. እንግዲህ يا زيد አልክና ابن سعيد ልብ በሉ ይሄ ابن እንዳለ ሆኖ ለዘይድ ወስፍ ካረግነው زيد لاي من يتشالل يالنا مبني على الضم مارق يتشالل منصوب أرقو معرب يتشالل
يا زيد ابن سعيد يا زيد ابن سعيد ونحو زيد ضم وافتحن من نحو أزيد بن سعيد لا تهن لا تهن مال والضم إن لم يلل ابن علم أو يلل ابن علم قد حتم قديه ابن ملو علم كالتك وي ابن علم كالتك يتعين ضم زيد قديه من دين يالونا يا شباب يا زيد ابن سعيد سن لهن ابن لزيد وصف كارق صفتنا موصف انداند نجر ነው የምናረጋቸው እንዳንድ ነገር አርገን ዘይድ ምን እንደሆነ ልናረገው ነው ሙናዳ ሙዳፍ እንደሆነ አርገን ያ ዘይድ ابن سعيد ወስፉ ጋር እንዳንድ አርገን አይ በሐቂቃ ሁለት ናቸው ካልን ደግሞ ሙናዳ ሙፍረድ العالم ነው ዘይድ ነብኒህ على الضم ابن ላይ የሚቻለው ምንድነው ያሸበብ አንድ ብቻ ነው እሱ ላይ ስለዚህ ሌላ እዚህ ላይ ደግሞ ግድ የሚለው ابن የሚባለው አሁን እንዳልነው بين العالمين ከመጣ አሊፉ አትከተብ የብነ አሊፍ ምንድን እንደሆነለች ያሸበብ አትጻፍም ተወድቃለች ኢላ አን ተኩና في اول السطر ከሷ ፊት ያለው ዓለም ካልሆነ ከበኋላው ወይ ከብን በኋላ ያለው ዓለም ካልሆነ እዛ ላይ ትጻፋለች كذلك ابن አሁኑ ተርኪብ ራሱ ላይ يا زيد بن سعيد سن ابن بدل ወይ عطف البيان አርገን ከዓረብን ዘይድ ላይ የተعين ماذا الضم የተወሰፈ ጊዜ ያልንና ሸባ ይሄ ኢብንን عطف البيان بدل ወይም ደግሞ መቅጡዕ አርገህ ለተጣለ ሙብተዳ ኸበር ወይ መፍዑል ለፊዕል محذوف እንደዛ አርገህ ከዓረብክ አሁንም ምን ይታየናል ዘይድ የሚለውን መضመም متعين ይሆናል አሉ المهم ይሄ መስአላው ትንሽ ሰመጥ ያለ መስአላ ስለሆነ شروح الخلاصه ያለው ሰው እና ኹዳሪ ሌሎችም يا نكتفي بهذا والله سبحانه وتعالى أعلم صلى الله وسلم وبارك على